السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لين للطبخ لين كوك. في فيديو تاع اليوم حبيت نبارطاجي معكم طاجين الزيتون باللحم المفروم والشامبينيو، يجي بزاف بزاف بنين. نتمنى تجربوه وتكتبوا لي رايكم في les commentaires، و bien sûr اذا عجبكم la vidéo ما تنساوش ال j'aime وتابونيو في la chaîne. ونروحوا مع بعض للمقادير وطريقة التحضير. عندي اطراف اللحم، ولا حبيتوا تستعملوا الدجاج استعملوا الدجاج، وعندي كمية تاع الزيتون الاخضر، وعندي شوية معدنوس مقطع مع حبه بصل مسكرفجه وشوية شامبينيو، وعندي زوج حبيبات زروديه مقطعين، وعندي زوج ملاعق كبار روز طايب نص طياب، وبيضه كاملة، وعندي كمية تاع اللحم المفروم، وعندي زوج وريقات رند وزوج سنينات ثوم مربيين، وعندي الملح والكمون والقزبر والفلفل الاسود. وفي كسرونه ندير الزيتون الاخضر مع شريحة ليمون، ونضيف لهم الماء ونديرو على النار يغلي ونصفيه من هذاك الماء. نعاود نضيف له الماء للمرة الثانية ونزيد نغليه للمرة الثانية، يعني نغليه زوج خطرات. وفي كسرونه واحدة اخرى على النار ندير حوالي ملعقة كبيرة زيت، وندير اللحم يتقلى. ونضيف البصل ونضيف الرند والثوم والملح و les épices، ونخلطهم شوية مع بعض ونخليهم يتقلاو مليح مليح. وبعد ما تقلاو مليح نضيف الزروديه ونمرق بالماء، والماء يكون دافي ولا سخون. درت حوالي لتر تاع الماء. ونغطي عليهم ونخلي اللحم يطيب. وشوفوا هنا الزيتون غلى للمرة الثانية، يعني زوج خطرات. نصفيه مليح من هذاك الماء ونديرو في المرق باه يكمل يطيب. ونغطي عليهم ونخليهم حتى قريب يطيبوا. ودوكا ندير les boulettes. عندي كمية قليله تاع اللحم المفروم، نضيف لهم الروز اللي طايب نص طياب، وكمية تاع المعدنوس مقطع، وبيضه كاملة، وعندي شوية ملح وشوية قزبر وشوية فلفل اسود. ونخلطهم مليح مع بعض. وبعد ما خلطتهم مليح مع بعض نكورهم كرات. انا درتهم كبار شوية. وهنا خلاص كملتهم. ونوليو للمرق. بعد ما طاب الزيتون واللحم نضيف لهم الشامبينيو، وهذا الشامبينيو تاع المعلب يعني طايب. ونحي ورقات تاع الرند ونضيف les boulettes. ونحركهم شوية برك ونخليهم يطيبوا. كما على بالكم اللحم المفروم دقيقة يطيب. ونغطي عليهم ونخلي les boulettes يطيبوا ونطفي النار. وهنا خلاص كلش طاب، جات واحد الريحة تسخف تسخف. هنا خلاص نطفي النار وشوفوه كيفاه جا يسخف ما شاء الله. وتشوفوه في صحن التقديم، ونرش عليه شوية معدنوس من الفوق، والطبق جاهز. وفضلا وليس امرا، اذا عجبكم la vidéo ما تنسوش ال j'aime، ونتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. سلام، bye bye.